قبل ما نبدأ الفيديو يا ريت ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس، ويا ريت تشترك في قناتنا الاحتياطية كاريكاتون بالعربي اللي هتلاقي الرابط بتاعها في صندوق الوصف تحت، واللي كمان بيحب قصص المانجا هيلاقي الرابط بتاع قناة مانجاتون في صندوق الوصف تحت. ونبدأ مع ملخص القسم السابع من أنمي أميرتي. بتبص إلينا من الشرفة بتلاقي شارون مساعدة الأميرة ميريل، وبتدي رسالة للأمير كريس من الأميرة ميريل صديقة طفولته، وقالت له إن الرسالة دي فيها بعض الآراء والأفكار اللي هتفيده. بس إلينا أول ما شافتهم كانت زعلانة جدا. تاني يوم لما بتكون إلينا مع أخوها ألفريد وأنا وهم كانوا بيقرأوا بعض الكتب، كان من الواضح على إلينا إنها سرحانة ومش مركزة معاهم خالص. فلاحظ ده أخوها وسألها عن سبب سرحانها ده، وأكيد في شيء عايزة تقوله. فحست أنا بالإحراج لوجودها بين الإخوات، فقامت علشان تمشي، لكن إلينا طلبت منها تبقى معاهم. وبتقول إلينا إنها حابة تقول للأمير كريس حاجة مهمة جدا. ولما بيتقابل أليكس بإلينا بيطلب منها كالعادة توصل ليه بعض الرسائل الأرشيف، ولما بتروح وبتسلمها إلينا بتعرف إن جميع العاملين في القصر مشغولين جدا، وطلب بعضهم منها تساعدهم في توصيل بعض الكتب. وأثناء مرورها لتوصيلهم بتلاقي بعض الفتيات في القصر منهم شيرا وميريت، وشيرا بتتكلم وبتقول إن الحفلة هتكون أجمل لو الأميرة ميريل حضرت بنفسها. وبتحاول الأميرة إلينا تخفي نفسها علشان ما يتعرفوش عليها، بس لحظتها شارون. بتكمل شيرا كلامها وبتقول إن أقرب واحدة للأمير كريس وكانت هتبقى زوجته هي الأميرة ميريل. فبتفتكر إلينا إنها خلال ال4 سنين خطوبة من الأمير كريس كانت دايما بتسأل نفسها ليه اختارها الأمير كريس وما اختارش ميريل، وإنها ما كانتش فاهمة اللي بيحصل بالظبط. ولما بيقابلها اللورد ألان ما بتتعرفش عليه في البداية، لكنها بتعتذر له لأنها كانت بتفكر كتير. فلما سألها عن الشيء اللي بتفكر فيه وهل هو الأمير كريس، وقالت له إن لما تمت سرقة فكرتها للفستان ده ممكن يسبب في حدوث حروب ما بينهم وما بين بلاد الشمال، وإن الأمير بيحاول يمرر الأمور بسلام، وبسببي أنا هضيع كل خططه. فلما حس اللورد ألان إنها متوترة طلب منها تسيب كل شيء للأمير كريس، وأكيد مش هيحصل شيء سيء، وما تستهنش بقدرات الأمير كريس أبدا. وأخد اللورد ألان منها الكتب وقال لها إنه هيوصلها لمكانها وهي تروح تزور الأمير كريس. فشكرته على معروفه وبتروح إلينا لمكتب الأمير كريس، لكنه ما بيكونش موجود. ولما بتتفاجئ بوجود رسالة الأميرة ميريل مفتوحة بتتراجع وما بتبصش فيها. ولما بتقعد إلينا مع مساعدة الملكة بتطلب منها تستعد للحفلة. ولما بتلاحظ سرحان الأميرة إلينا بتسألها لو هي عرفت مين الشخص اللي سرب معلوماتها عن الفستان، أو لو في شخص معين بتشك فيه في القصر. فقالت لها إلينا هي ما تقدرش تشك في أي حد في القصر، وأكيد ما حدش فيهم يقدر يخونها. تاني يوم بتصحى إلينا وهي زعلانة إنها ما قدرتش تشوف الأمير كريس امبارح، وبتروح القصر وهي مصرة تقابله وكمان تكلمه، وبتدخل مكتبه لكنها بتسمع اللورد جلين بيقول ان في مشكلة حصلت، وده اللي ادى لعدة اصابات في مدينة اوزال. فقال الامير انه هيروح يشوف المكان بنفسه، فقال اللورد جلين ان المكان بعيد والحفلة قربت تبتدي. فاصر الامير كريس انه هيروح لهناك، لكن بيشاهد الامير كريس وجود إلينا وهو سعيد جدا انه قدر اخيرا يشوفها، وبيعتذر لها بسبب انشغاله عنها وانه بقاله كتير ما بيشوفهاش، لكنه بيوعدها انه هيفضلها نفسه في الاجازه بعد الزواج، وقال لها انه لازم يمشي دلوقتي. فبتمسكه إلينا فسألها لو في اي حاجه قلقاها، لكن إلينا ما بتتكلمش وبتتمنى له يوصل بالسلامه. بتروح لها واحده من المساعدات وقالت لها ان شيرا عايزه تقابلها ضروري. فاستغربت إلينا شيرا، فقالت لها شيرا انها عايزه تقول لها شيء مهم جدا، وبكل غرور بتقول لها بصراحه انا حاسه ان الاميره ميريل انسب واحده تكون خطيبه الامير كريس، مش انتي طبعا، وانهم كانوا بيحبوا بعض من الطفوله، وتم اجبار ميريل على الزواج من رجل كبير وسابت كريس، وبعد وفاه زوجها تقدر ميريل ترجع للامير كريس بسهوله. وقالت شيرا لإلينا انها مجرد عبء على الامير كريس ولازم تحرره. فاستغربت إلينا من الكلمه دي، احرره؟ فقالت لها شيرا ما تقفيش كعائق ما بينهم ولازم تكوني السبب في توحيدهم مع بعض. وكملت وقالت لها اتمنى ان الاميره ميريل هي اللي تكون شريكه الامير كريس وتكون معاه في الحفله مش انتي، وان الاميره ميريل هتقدر تساعد الامير كريس اكتر في اعماله بدل منك يا اميره الكتب. فبتزعل إلينا جدا من كلامها وبتزعل ان شيرا وصفتها كعائق للامير كريس، وبتروح للمكتبة وبتفضل تفكر. وبتقول إلينا لنفسها إنها على الرغم من قراءتها لكل الكتب دي لكنها مش قادرة توصل لحل مشكلتها، وبتسأل نفسها هل هي فعلا عائق في طريقه، وأصرت إنها لازم تسأله بنفسها بس لو ده حقيقي أعمل إيه؟ وهي بذلت كل جهدها علشان تكون مناسبة ليه وهي محتارة جدا. فجأة بتشوف أخوها ألفريد وهو بيعترف بحبه لآنا وبيطلب منها تكون شريكته في الحفل. وبعدها بتعرف إلينا إن الأمير كريس وصل، وألم بيقوله إنه كان خايف جدا ما يلحقش حضور الحفل. وبتوصل إلينا وبتقوله بكل جدية إنها عايزة تأجل حفل زواجهم. فبيستغرب الأمير كريس جدا من كلامها وبيغضب،
فبتتأسف له إلينا وبتجري للخارج، واثناء وجودها في الخارج بتقابلها شارون. ولما بيروح الامير كريس ورا إلينا طلب من شارون انها تسيبهم لوحدهم علشان يتكلموا سوا، لكن بترفض الاميره إلينا وبتطلب منه ترجع لبيتها ليوم واحد بس وتفكر. فوافق الامير كريس على طلبها ومشى وسابها وهو زعلان، وإلينا مستغربه من ردة فعله جدا ومش عارفه تعمل ايه. واثناء رجوع الاميره إلينا لبيتها بتفضل إلينا زعلانه وحزينه بعد ما سابها الامير كريس لوحدها، وهي بتسأل نفسها هل تعتذر له على اللي هي عملته. لكن اللي هي حاساه دلوقتي انها كانت حاسه انها كانت بتتعلم معاه ومنه، لكنها ما اتغيرتش ولسه هي نفس الاميره اللي بتحب الكتب. وبتفتكر كلام الملكه ام الامير كريس لما قالت لها هل انت مستعده تقفي بجانب الامير كريس، وهي بتفكر هل هي تستحق ده فعلا ولا لا. تاني يوم بترجع إلينا للقصر مع جين، وبيروح لها المساعدات وبيقولوا لها لو احتاجت اي حاجه تقول لهم. لكن إلينا كانت مستغربه جدا هم ليه هنا اصلا، فقالوا لها ان المساعده ساره هي اللي جابتهم لهنا وقالت لهم يجوا علشانها. فراحت إلينا للمساعده ساره، لكنها بتسمع ساره بتتكلم مع ميرت، وميرت عماله تبحث عن تصاميم الفستان اللي هتلبسه إلينا في الحفله او اي افكار عنه، وبتفضل تهدد في المساعده ساره وانها تطردها من عملها لانها ملهاش اي لازمه، ده غير انها من مدينه اوزال. فبتدخل إلينا عليهم وبتغير ميرت في نبره صوتها، وقالت لها بكل سخريه انها مش متوقعه انها ترجع للقصر بعد ما عرفت ان الامير ما بقاش عايزها، وانها كمان سمعت ان الامير سابها تمشي لوحدها امبارح. وقالت ميرت انها بتعمل كل ده علشان بلدها اللي عانت من كوابيس بسبب مدينه اوزال. فخرجت لها إلينا 3 زجاجات من الحبر، وقالت لها ان هم جايين من مدينه اوزال وانهم مهمين جدا بالنسبه لها. ومسكت ايدين ساره وقالت لها لو حابه تستخدمهم براحتها. فقالت ميرت انها عارفه ان ساره من بلده اوزال وهي بتكرهها وبتكره بلدها جدا. فردت إلينا وقالت انها عارفه ان بلده اوزال كانت السبب في الحروب لبلده ميرت، لكنها لازم تفرق في معاملتها. فقالت ميرت لإلينا ان امساكها بايد ساره هيلوثها. فردت عليها إلينا وقالت لها ان ده يعتبر قله احترام للملكه. فقالت لها ميرت انت عارفه مين السبب في الاصل انه يسرب معلوماتك؟ هي ساره. فغضبت إلينا لانها هي والملكه استبعدوا ان تكون ساره هي اللي عملت كده، والا ليه كانت جابت لها من البدايه عبوات الحبر دي. وكملت إلينا وقالت لها انت فاهمه تاريخ مدينه اوزال بطريقه خاطئه خالص، مش هم السبب في اللي حصل للمدينه بتاعتك، وده لان من سنين نزلت على مدينه اوزال امطار كتيره جدا وتسببت في عواصف ففقد اهالي المدينه بيوتهم وكل ممتلكاتهم كمان، ومدينة كوران الوحيدة اللي استقبلتهم. وعلى الرغم من قلة الإمكانيات هناك عانوا فيها كتير جدا، وقامت البلدة بعد كده على إيديهم. فانزعجت ميرت من الكلام جدا وراحت أخدت الحبر علشان ترش بيه إلينا، لكن بتمسكها سارة فوقع الحبر على ميرت. ولما بيدخل الامير كريس عليهم طلب منهم يتوقفوا، وميرت بتجري عليه وبتستعطفه وبتشكيله ان إلينا حرضت الخادمة عليها. وقبل ما تكمل كلامها مسكها جين، فغضبت وقالت له انت ما تعرفش انا بنت مين؟ أنا حفيدة عائلة دونر. فقال لها الأمير إنه عارف إن عائلة دونر كانت مع العائلة الحاكمة وليها إنجازات كبيرة جدا. ففرحت ميرت جدا من كلامه، لكن الأمير كريس بيكمل كلامه وقال لها أعتقد إن الوقت أتى لإقالة دونر وتعيين حد تاني مكانه. فاتصدمت ميرت من كلامه. كمل كلامه الأمير كريس وقال إنه شك إن بيحصل حاجات كتيرة جدا غير قانونية عملتها عائلة دونر، وبفضل شخص معين قدرت إن أنا أعرفها، والشخص ده هي إلينا. فتوترت إلينا من كلامه جدا. فبيطلب الأمير كريس من جين إنه ياخد ميرت وهي غضبانة. فكمل الأمير كريس كلامه لإلينا وهي حاسة إنها لازم تعتذر له، وفجأة قال لها أنا آسف، وهي مستغربة إنها هي اللي لازم تتأسف له لأنها غلطت كتير في حقه وإنها كانت دايما بتضغط نفسها. فدمعت عينه. وكملت إلينا كلامها وقالت إنها رقمت كل شيء بداخلها وما اتكلمتش معاه إطلاقا. وبرضه الأمير بيعتذر لها إنه حاول يحل كل شيء بنفسه وما اتكلمش معاها عن أي حاجة. وبتوصل الملكة للغرفة، لكنهم بيستخبوا منها وهي كانت بتقول لنفسها إنها كانت جاية تقول لإلينا إنها تختار مجوهرات خاصة ليها علشان الحفلة، لكنهم استخبوا مني وبيسمعوها الاتنين. فبتطلب منها مساعدتها إنها تروح لاجتماعها دلوقتي. فقال الأمير كريس لإلينا إن والدته أعجبت بيها خلال ال4 سنين خطوبة ما بينهم، وكانت كل تصريحاتها الصارمة علشانها مش ضدها، وكل ده علشان تخلي إلينا الملكة المناسبة في المستقبل، علشان محدش يتكلم عليها أبدا، وإنه مش عايز غيرها اللي تكون جنبه وهو مش هيتخلى عنها أبدا. فدمعت عينيها وهي بتقوله إنها مش عايزة يتجوز حد غيرها أبدا. فقال لها تطمن لأنه اختارها رفيقة حياته وإنه بيحبها وهيفضل يحبها على طول. وبكده انتهى ملخص القسم السابع من أنمي أميرتي، واللي عايزنا نلخص الملخص الجاي ياريت يكتب لنا في التعليقات.